محمد يا ربي وارضى عن المشايخ فارحم والدينا يا ربي صل
عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما نستفتح به رد حديثين وردا عن نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وسيرته مستقيما. قال بحقه ما لم يزل سميعا عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. عذروا قلوبكم يا من سرد بالألباب حتى ولكم رئيس معاني جل الأحباب المسوس بأسراب الأذكار عرق إلى حضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب. فلما نوال ظهور شمس رسالة في سماء الجلالة خرج به مرسوم الجليل لنجيب المملكة جبريل عليه السلام. يا جبريل نادي في سير المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتحاني والبشارات. فإن النور المسون وسر المكنون الذي وجدته قبل وجود الأشياء وإبداع الأرض وسماع القلوب الأدير الذي لبت أمه مسرورا أمله بالغنى نورا وأكفله يتيما وطاهره وأهل بيته تطهيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة الله ما لهت كواكب على أحمد خير من ركب النجايب. صلاة الله ما لهت
مدجت الملائكة تحليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل ترى أنوان من فخره وفضله إلى نهاية تمام هبله فلما ازداد بحدق به رب الخلق وذات الحبيب صلى الله عليه وسلم